والله حبايب القلب، انا وين؟ انا بالرياض. انا وين؟ انا بموسم الرياض حاليا. طبعا شوفوا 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 الاجواء، انا كثير متحمس. طبعا انا زي ما بتعرفوا انا جيت على السعودية، خلصت عمره والحمد لله كل شيء تمام، وحاليا راح اعمل سياحة كم يوم بالسعودية، بعدين ان شاء الله مسافرين على دولة ثانية. وين راح نسافر؟ احكوا لي بالتعليقات وين مفكرين الدولة اللي بعد السعودية راح تكون. طبعا حبايبي، أنا اخر مرة نزلت فيها على السعودية من 3 سنين، وبهالثلاث سنين صار في كثير اماكن حلوة وكثير مناطق حلوة وكثير فعاليات حلوة. زي ما انتم شايفين حاليا انا بمدخل موسم الرياض، مدخل ال VIP. طبعا في جوا فعاليات وفي جوا مغامرات وفي جوا شغلات حلوة انا ما شفتها من قبل. وانتم كثير بتسمعوا عن موسم الرياض وكثير بتسمعوا عن الاجواء اللي بتصير والناس اللي بتيجي هون، فتعالوا مع بعض نشوف شو الفعاليات، شو الاجواء، شو الشغلات الموجودة جوا. تعالوا نتعرف عليها مع بعض. بس قبل ما اعمل لكم فعاليات السفرة وفعاليات السفر، بدي احكي لكم ملاحظة كثير مهمة. هسه راح احكي لكم اياها وبعدين راح نبلش. جاهزين؟ طبعا شوفوا مين معي هون. اهلا. سليمان الحمد، حبيب القلب. منور الرياض يا أنس. والله منور بنورك. الرياض. والله بنورك. إن شاء انت الله تكون انك مستمتع. انت وردة. يا حبيبي. اخوان والله سليمان ما قصر. طبعا هو اللي بيعمل لي سياحة بالسعودية. tour tour. ال tour هو شو يعني tour؟ tour يعني زي جولة. okay، هو بيعمل لي ال tour، هو بياخذنا على المطاعم، هو اللي بيطعميني ال food. اخيرا لقيت رحنا مطاعم، اماكن، شغله. يا اخوان والله فعليا سليمان يا حبيبي. والله حبيب القلب انت. يا حبيبي. ان شاء الله بنرد لك اياها لما اتجوز. خيرك سابق بدبي والله. حبيب قلبي، ان شاء الله برد لك اياها لم يعني لم انت مع متى المستقبل. بخلص منك من موضوع الزواج؟ يعني متى بخلص منك من موضوع يا اخوان الزواج؟ كل شيء بقول له سليمان بدي اتجوز، كل ما يسالني عن شغله بقول له بعد ما اتجوز بعمل لك اياها، بعد ما اتجوز بنسويها، بدنا نبلش بعد ما اتجوز. ف يلا. والله صارت امنية حياتي انك تتزوج. بالبيت. لا ان شاء الله خلص ان شاء الله. فوالله حاب اقول لك اخوي شكرا على كل شيء بتعمله قاعد يا اخوان، والله ما قصر بكل شيء. وغير هيك ورجيتكم الهدايا اللي جابها لكم، وان شاء الله اليوم راح نربح اول iPhone لكم، وكمان بكره. تعالوا هسه بحكي لكم قبل ما نفوت جوا، حنشوف الاجواء مع بعض. بصفتي شباب وصبايا، بحب اذكركم ملاحظة كثير مهمة لكل حدا بحب يبدا سنة 2025 ب iPhone 15. شغله كثير سهلة انكم تعملوها. اخوي سليمان انا حكيت لكم من قبل وراح ارجع احكي لكم عشان الكل يكون يعرف وما انسى حدا منكم. طبعا حبايبي كل هاي الاجهزة اللي شايفينها اجهزة iPhone 15، هاي الاجهزة اخوي سليمان كلها جابها لكم هدايا تستاهلوا، تستاهلوا بدون الخير. اي مقابل. تستاهلوا كل خير. وفي كمان iPad وفي كمان جوائز ماليه. هاي كلها لكم. كل يوم اخوي سليمان بيعمل سحب عنده بال Snap وبربحكم هدايا ايفونات 15 وكثير شغلات. فاليوم رح نعمل اول سحب على اول جهاز iPhone. اليوم رح نربح اول جهاز iPhone عند سليمان. okay، هسا في شغله كثير مهمة بدكم تعرفوها لكل حدا بحب يربح ايفونات وجوائز ماليه. كل اللي عليكم تعملوه اشي صغير ما باخذ منكم وقت ولا تفوتوا الفرصة. هاي هون صفحة اخوي سليمان على ال Snapchat، هاي صفحته، فوتوا محتاج اعملوا اضافه وروحوا عنده اليوم بنهاية اليوم على اخر صوره راح ينزلها، اكتبوا رسالة بنهاية ال story راح يكون عنده صوره، اكتبوا لها هاي رسالة. بكره راح نرجع نعمل كمان سحب على كمان جهاز iPhone 15. كل يوم راح يكون في سحب على جوائز، بس كل اللي عليكم تكونوا عاملينه اضافه، فوتوا اعملوا متابعه. تستاهلوا كل خير. حبيب القلب. ويلا نبلش مع بعض. يلا بسم الله نفوت جوا. طبعا شوفوا شوفوا درجكم شغله، شوفوا شو سليمان عامل. طبعا اليوم راح يكون free، راح اعمل كل شيء، راح اجرب كل انواع الاكل. يعني اليوم كثير يعني راح اخرب الدنيا. يلا سليمان. هلا. هلا والله. شوف يا اخوان، هذه الخزنة تبعي، الخزنة تاعت سليمان يا اخوان، كل الشنطة ايفونات. والله مش مخلي تلفونات بالسعودية مش شاريها. يا اخوان سليمان هو صغير بحب يعطي هدايا والله يا اخوان. والله حبيب القلب. هذا كله قليل بحقكم والله. كمان انا كمان يعني جاب لي كثير هدايا. يعني لازم احكي الصراحة. تستاهل النص والله. حبيب القلب اخوي سليمان، مسكر السيارة بس ولا لا؟ ما في سرقة هون؟ ها ما في، كله ما في. أمان. كله امان. أمن وأمان. okay طبعا، والله بصراحة جاب لي هدايا، شغلات مرتبة. متى اصورها؟ متى ما تحب. بصور لكم، جايب لي هدايا كثير حلوة، راح اورجيكم اياها. خلص هيك انا الناس بتحبني من الله، انا هيك من الله الناس بتحبني. تستاهل والله. كمان والله 20 واحد يا سليمان، انا خلص حياتي، حياتي زبطت، بصير ملياردير. مستقبل أولادي. معقول انت، معقول دعوة الكعبة تحققت فيك؟ يعني والله ممكن. انت اللي راح سبحان الله، ما انت اللي تعرف راح ربك. تخليني ملياردير. ما تعرف ربك. الحمد لله. رح نفوت من بوابة ال VIP. اخوان سليمان، سليمان مجنون، شوفوا شو جايب معانا هون اليوم، البوديجاردات. شو الاسم يا غالي؟ ابو فارس. هلا والله ابو فارس. الاسم؟ احمد فتحي. احمد فتحي، هلا والله حبيب القلب، اقوى بوديجارد بالسعودية. طبعا اخوي سليمان جاب لنا بوديجارد بلاش ناكل قتله. سليمان شوي في تفتيش، خلص وبرجع لكم. سليمان اخوي، ممكن اسالك سؤال؟ تفضل. ليش اليوم انت جبت البوديجاردات؟ عشان لا ننضرب انا وياك. عشان ما ناكل قتله. شو القتلة بالسعودية؟ صراحة شوفوا يا جماعة، احنا في مكة كل ما نمشي يا رجل دخلنا اماكن شعبية جدا، وكل شوي ناطين الناس فوق. يا اخوان والله جد شكر كبير لا داخل ما اعرف ايش بصير يعني، على ربك. شكر كبير والله لجمهور السعودية، جد ما شاء الله ما شاء الله يا اخوان، قوة الجمهور السعودي جد ما شاء الله كثير قوي. اخوان بكل مكان بيعرفوني، يعني حسيت حالي سعودي، كلهم بيعرفوني، فالحمد لله رب العالمين على محبة الناس. وخلص تمام، كل شيء تمام. هلا والله بالشباب، هلا ما بيضحكوا ولا بيحكوا ولا شيء. حبيب القلب. اسمع يا اخوان، حاسس حالي كريستيانو. هنا في مدينة اليونان. شوفوا شوفوا هذا المكان، شو اسم هذا المكان؟ هنا مدينة اليونان. هون مدينة اليونان، Boulevard World. الله، شوف يا اخوان حاسس حالي باوروبا. شوف فوق قطارات، شوفوا الاجواء. هنا انت في البوليفارد. اسمع وين بوديجارد؟ خليهم يلحقونا. تألق مع دخول الإماراتية واختار العطر الأنسب لشخصيتك. So sweet. شكل قتل. هلا والله. حياكم الله، ريف 2 3 مجانا. والله شكرا شكرا. 5 عطور free. والله جت لي 20 علبة عطر هدية خلاص. طب هذا ما بوقع، ما بفلت الحبل؟ لا لا ما. هنا انت في البوليفارد. والله اهل السعودية نيالكم والله، الاجواء وبرد واجواء حلوة وما شاء الله اخوان، مش بس اماكن حلوة، اماكن حلوة وكثير جاتني هذه المريضة. في ناس وفي كثير عالم وكثير اجواء، يعني اللي بيعمل اجواء في المكان الناس اللي بتكون موجودة فيه. الله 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 على الاجواء الحلوة، ما شاء الله. شوفوا شوفوا الاجواء، حس حالي باوروبا. شو هون؟ اهرامات مصر؟ بنروح من اليونان. اهرامات مصر في من اليونان الى مصر. طب احنا بالسعودية ولا بمصر؟ انت في كل دول اجمل عطر العالم هنا. يا اخوان شوفوا شوفوا الاهرامات. يعني سبحان الله، كان الناس كلها تطلع تسافر لبرا عشان تشوف العالم. الحين المملكة يعني جابت العالم كله للسعودية. يعني كل شيء موجود بالسعودية. يا اخوان انا ولا مرة نزلت على مصر، هاي جيت على مصر خلص. اخوان شوفوا هاي الاهرامات. ابو الهول والاهرامات وكل. ثواني اضوي لكم فلاش وارجع عشان تشوفوا الاهرامات. بالنسبة لي هذا حاليا احنا في مصر، سافرنا على مصر، راح نقعد هون يومين ثلاثة ونرجع على السعودية كمان شوي. شوفوا اجواء يا اخوان، شو هاد كوكب؟ شو هنا يعني العالم كله. يا اخوان هون كرة أرضية وحياة أمي، كرة أرضية. شوفوا ليش هون مش مبينة؟ ثواني اطفي الفلاش. اهلين ومرحبتين. يا اخوان هون في كرة ارضية، بس مش على التصوير، مش راضية تطلع زي الواقع. كثير منظر حلو. شوفوا الاهرامات. اخوان يعني هسه كل شيء في مصر، اواعي، اكل، في سوق كامل داخل، سوق كامل لمصر. تعال شوف وين. شوفوا يعني احنا بمصر حاليا. شوفوا الاجواء، والله اجواء حلوه. اللي تبي. شوفوا الاهرامات. كنت بدي اسافر على مصر بس خلص اجلتها شوي لانه اجيت على مصر. هون في محلات. شوف هنا سوق شعبي كأنك في مصر، كل المنتجات المصرية موجودة. كل المنتجات، كل شيء في مصر موجود جوا. حلو حلو. تعالوا نفوت على السوق المصري ونشوف الشغلات الموجودة جوا. بالنسبة للبنات برد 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 برد، جمدت، قاعد برج. شوفوا الأجواء، كل أهرامات مصر موجودة هون. طب السؤال، قديش قعدوا عشان يبنوها؟ والله قعدوا فترة، فترة طويلة، سنين؟ مش سنين يعني. هنا الانجاز كله قاعد تتطور، كل يوم تلاقي تسمع بوليفارد فتح جديد، كل يوم فعالية جديدة. اخوان كل يوم شوفوا رسومات، اكل، ملابس، كل شيء بخص مصر. تعالوا نشوف الدولة الثانية اللي راح نزورها. راح ناخذ جولة في كل الدول، كل دولة راح ناخذ فيها جولة. سافرنا من مصر إلى أفريقيا، حاليا احنا وصلنا أفريقيا. شوفوا الأجواء. شوف شوف الزرافة. وينها؟ هاي زرافة حقيقية صح؟ حقيقية. هاي حديقة حيوانات ولا ايش؟ يا اخوان شوفوا زرافة. اخوان قاعدة تاكل. اخوان اول مرة بشوف رقبة الزرافة. انا دائما يعني انا بدبي ما شفت الزرافة ولا مرة، اول مرة بشوف زرافة. مع فجأة كل الحيوانات حبوا أنس. حبايبي 1 2 3 4 5. أهم حاجة اللي فوق راسك. أنا اللي فوق راسي مش مرتاح، حاسس بدي اشوف. بدي أطعميه هون. يلا روح. نبلش من الصغير ولا من الكبير؟ من الصغير، حرام، الصغير الصغير. ايوه ماسك الاغراض. شوف اعطينا اعطيني الكيس، اعطينا اكل. لا خلص هو خلص. امسك، اعطاك، امسك. حبتين هو بس، 3 حبات. وين اللي على راسي؟ ايوه اي واحد، اي واحد اللي فوق. اتي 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 اتي، ما مشكلة. اقسم بالله كل الحيوانات نط، حتى الحيوانات حبوا انس. ايش تبون اكثر من كذا؟ اسد بدي طعمي اسد. شوفوا شايفين الاسد؟ يلا كل صحة وهنا. شفت حبايب طعميت اخوي، صحة وهنا. طبعا حبايبي هاي حديقة، حديقة اسود. احلى صورة يلا. هلا والله. طبعا حبايبي احنا دخلنا حديقة اسود. هاي الحديقة في منطقة اوروبا صح؟ لا لا بافريقيا. في افريقيا في حديقة اسود بس للاسود. في عندكم هون اسد، اسدين، 3، يعني 7 اسود. 4 5 6 7. فبناخذ تذكرة، اخذنا تذكرة ودخلنا جوا، بنشوف الاسود وبنطعميه اكل. ففعليا كانت كثير حلوة. هاي زي شايفين الاسد. ثواني احاول اقرب على الاسد. هيو شوفوا ما اقربوا. ايوه بنات فينكم؟ شوفوا كمية احلى صورة. حبيبي الله يعافيك. هلا والله. هلا والله، تشرفت فيك ويسعد قلبك. شوفوا كمية الناس هاي كلها حاجزة تذاكر عشان تشوف والاسد والطعم الاسد. ويلا تعالوا نشوف شو في كمان فعاليات. والله وأقسم بالله. Brother, can you put this one here? Yes. ايش راح يصير؟ Yes. Sit down. Sit down, sit down. ايوه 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 ايوه. Wait, wait. When I tell you, you put on the water. لما يقول لك، لما يقول لك. والله أقدر. Can you come, please? When I tell you, okay, you put all the water inside. ايش راح يعملوا يا انس؟ One, two, three. انس. Thank you, my man. اوبا. Gorgeous. الله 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 نوس. ووو. ايش قاعد تسوي؟ بمناسبة ايوه يا انس، ايوه عاد الناس الحين بتقص الفيديو. ايوه. ايش الطعم؟ اليوم زواجي، والله يبارك فيكم جميعا. كله يدخن. اسمع ساكن، يلا انت جربها. هذا والله حبيبي. اسمع كثير باردة. بدي اجرب اعمل شغلة، اكل 4 حبات مع بعض. والله بتثلج. بدي اكل 4 حبات مع بعض. اخوان انا انحرجت كثير، في ناس كانوا كلهم بيطلعوا علي، يمكن 200 واحد ملتمين، وانحرجت كثير. امسك شوي يا زلمة، كثير ثلج. صار يصفر. اخوان حاطين فيها ثلج اقسم بالله. في ملاحظة لازم تعرفوها، لما يكون عندكم صاحب عنده كرش راح يخلي عندكم كرش غصب عنكم. ليه؟ مو حرام عليك، لا تظلمني يا انس. يعني انه بدك تخربني. لازم تخرب انت من الاخر. اخوان كلنا شيبس وهسه بدنا ناكل بطاطا. أنس. يا جماعة كل ما اجي اقول لانس تعال ناكل تعال ناكل diet ما اعرف ايش، خلاص. بس والله خربت كثير، خربت كثير بالاكل. بطاطس وحركات ورز. لازم تجرب الكبسه، ما جربنا الكبسه لسه. تاكل كبسة؟ شو بدنا نجرب حتى نجرب؟ والله مش ملحق اكل اقسم بالله، راح العضلات وراح الجيم وراح ال diet وراح تعبي وسنين وكل شيء. لما بتيجوا على موسم الرياض تعالوا على Hot Chips. طبعا الشاب والله يعني خجلني بصراحة، ما رضي يخليني احاسب على الاكل. لما بتيجوا على موسم الرياض تعالوا على Hot Chips. طبعا الشاب والله يعني ال diet راح ب60 داهية. شوفوا هاي كلها راح اكلها. البداية سليمان خلصها مبدئيا. سالم مخلصها. بسم الله بسم الله. I have a وانا قاعد بمشي واحد بصرخ علي بيقول لي يا شايب يا شايب انت. اقسم بالله لك ارحب ارحب حبيبي والله. والله انت انت كنت تحكي لي يا شايب يا شايب. ايه والله والله مرة احبك قسم بالله والله. وانا ضيافتك جاهزة والله. ها والله حبيبي يا الله شوكولاتة يا زلمة والله شكرا. ها والله. كندر الله حبيب القلب. اخوان والله احرجتني هيك. حبيبي انت والله، والله انت حبيبي. قديش بتحبني من 10؟ اوه مرة كثير. حبايبي اي واحد بيجي هون على موسم الرياض لازم يجي عنده شو الاسم؟ خلص، هرمون السعادة بجناح الهند. هرمون السعادة بجناح الهند، هاي السعادة. ارحب يا انس. والله حبيبي. طب حاسبني. لا والله خلص والله واثق. حبيبي انا كثير بحبك والله. شكرا حبيب لك. قلبك. على راسي. اهلا وسهلا. والله يا اخوان حبيبي والله والله. شايفك في التيك توك ما شاء الله. والله حبيبي شكرا لك. لما تكون طفشان. يا اخوان مش راضيين يخلونا نحاسب، كل ما نيجي نشتري اشي والله ما بتحاسب، والله ما بتحاسب. يا اخوان بدي ادفع مصاري. اسمع. دفعوني. تعرف ايش الخطة؟ دفعوني. لما اطلع مع سليمان بدي اكل ما بتحاسب، طب بدي اسمع اسمع ادفع. انس، بنروح الحين على محل الماس وندخل. لا هون بخلونا نحاسب انا وياك. لازم نركز على اهدافنا يا انس. رح ناكل الهرمون السعادة. شوف هون الاجواء. إذا عندك انس دخل بالجو على الاخر. هون خلص قررت اصير هندي. حبيبي والله. I love you guys. امسك. إذا عندك تعالوا ناكل هرمون السعادة. يلا سليمان جرب. اسلخ. الله. كمل ليه بس؟ انس لازم تخرب الدايت. لا خلص هيك خلص. عجنوهم عجن. شوف شوف يمين شمال فوق تحت. شوف شوف شوف. عجينة. شوف شوف. الحمد لله على السلامة، أتمنى استمتعتم. لا تنسون آرائكم الشخصية والخروج عجين يسار. يعني لازم كل واحد ينزل من هاي اللعبة يستفرغ. لازم. شوف. جاهزين؟ 3 2 1 play go. لا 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 لا. شوفوا انا وين، باليابان. سافرنا على اليابان انا وسليمان. هذا مش جريندايزر، جريندايزر هذا. جد؟ جريندايزر. هيك شيء. اخوان شوفوا هسه احنا حاليا في اليابان يا جماعة الخير. التفاصيل اقسم بالله اشي كثير قوي، بتحسوا حالكم جد باليابان. شوفوا الاجواء ما شاء الله، في كثير ناس. شوفوا شوفوا محلات ومطاعم الاجواء خيالية الصراحة. نفوت على امريكا، تعالوا مع بعض نشوف امريكا. شوفوا الاجواء طبعا. عارف تاكسي ماما؟ تاكسي ماما؟ اسمه تاكسي ماما. قولوا تاكسي ماما. طب وين تاكسي بابا؟ لا لا، تاكسي ميامي. كيف انت كمل يا ابني، كمل يا هو، كمل يا هو، صح يا هو. انحناء الظهر لا نفسي امسكها. يلا تعالوا مع بعض، بدنا نفوت على باريس. شوفوا الاجواء. الله، احنا حاليا بباريس. جاي الاستراحة. سافرت على باريس. شوفوا الاجواء، ورد والشجر. اسمع، برج ايفل على اليسار. برج ايفل موجود، برج ايفل. قول والله. اخوان، برج، عاملين برج ايفل وعاملين برج ايفل. يا اخوان، اخوان شو هاد، ما شاء الله، برج ايفل موجود. هلا والله يا هون بالسعودية. احنا حاليا بباريس، احنا بباريس. شوفوا الاجواء، زحمة زحمة. حبيبي come to باريس. تعالوا مع بعض، لأول مرة بحياتي بشوف برج ايفل. حتى اجواء باريس. برج ايفل. شوفوا، يلا. هلا والله، يلا. شرفت فيكم والله. هلا والله، كيف الحال، شو الاخبار؟ والله كل شيء تمام. اجيت والله اليوم على الرياض، بدي اقعد كمان يعني 3 ايام ومسافر. ليش؟ اجيت عملت عمره وبدي اعمل سياحه. ما شاء الله، تقبل يا رب. والله تشرفت فيكم. هلا والله، تشرفت فيكم والله. انا بخجل، انا بخجل. 20 بنت مع بعض بيحكوا معي، انا صار وجهي احمر. بس اجواء. تعالوا شوفوا هذا الفيديو عشان هلا والله، السلام عليكم. شرفت فيكم. بدي اعرفكم على صاحبي الجديد. شو اسمك؟ محمد. محمد، قديش بتحبني محمد؟ أحبك يا أنس. قديش بتحبني؟ أحبك. يا اخوان اطلع علي محمد من بعيد، طلع علي بيقول لي، غمزني بيقول لي هيك، بوسني محمد. الله، خلص انت صاحبي. طيب خلص. شايفين برج ايفل؟ انا حاليا في باريس، هاي برج ايفل وقاعد باكل. خليك قاعد تصور. حلو فرنسي. كمل تصوير يعني. سليمان ارحم حالك، ارحم حالك اخوي. يعني برج ايفل واجواء روعه اخوي، والبرج ايفل اللي هون. صحة صحة. هينا احنا ببرج ايفل، انا هيني بايفل بباريس، انا هيني بباريس. بسم الله بسم الله. تعالوا ندوقها مع بعض. لا كمل تصوير يا ناس، كمل تصوير شوي بس شوي. هيك صار الحكي. صراحة خطيرة. اخوان قطعت بالسكين بايد واحدة. اسمع صورني شوي. طب ليه يعني ليه؟ بدي ادوقها بس مع المتابعين. بحس ضحكت علي انت هيك. حط عليها ايس كريم. لا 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 لا, لا. ال diet اكل هوا. ال diet بخطر. صور برج ايفل. صورت برج ايفل. طب ليه؟ طيب ليه؟ ايش اسمك؟